ذكرتنا بالقلاليف. وايد قلاليف قبل. اي قلاليف وايد. تعرف احد منهم؟ تعرف؟ اي اعرف احد. اي من؟ نعرف موسى جلاليف. موسى. إيه. مني بعد عندنا يعني كل يوم هذه مني هذه احترشات، هذاك عامله وهذولين نعيم عامله. ومني عندنا بعد الشمال عيال ململم، وعندنا من ذاك اسمه صلاة على محمد حسين ململم، وابوه هو وابوه. عندنا ابو دندن، وايد بعد جلاليف بروحهم يجيبون. إيه. يخدمون. وناس عاملات، ناس يعني عامله، كل واحد الله حوض يحط له عامله وياه. الحداده شو يسوون لكم؟ الحداده يسوون مفالج، يسوون مسامير حق خدمة الدركال. إيه. يسوون حلاق، يسوون كل شغل مال المحمل يسوونه. إيه. إيه. هذا الحداده. إيه. إيه. حير وغير حير لا يسوون الغاصة هذه. الحير من يسوي الحير؟ الحير رصاص؟ إيه. يصبها الغيص في البر هني. يصبونها صاب. يشتري 3 4 رصاص ويصبها ويسوي له يفرغ ويصبها. ياه. إيه، بس كل واحد بروحه يسويها؟ كل واحد بروحه، إيه. يا عبالنا إيه. يعني مو ما يبيعونها في العمارة؟ لا، لا، ما يبيعونها. بعض في السوق يبيعونهم، إيه. وبعض ما يشترونهم، يسوي له بروحه. إيه. شكلهم مثل القند، لا ولي القند. شفت القند؟ إيه، الأزرق هذا اللي على قرطاس انتهت أزرق. بتينه من مثل جوا. إيه. إيه، إيه. هذا سهل. إيه. الغاندي. الغاندي. الغاندي لا ولي ذا. ينقطع ذاك بعد. ينقطع. إيه. اللي عليه رصاص أزرق. إيه. عليه قرطاس أزرق. إيه، إيه. إيه. الخانشية والردة. ملزوم كل ناخذه يروح الخانشية والردة ولا على كيفه؟ على كيفه الردة والخانشية. هم ملزوم؟ هم ملزوم، لا. هم ملزوم. إيه. ناس ما يروحون، ناس يروحون الردة والخانشية وناس ما يروحون. إيه. بس يوقف المنخوص بس خلاص، باير محملي وباستريح بس. الخانشية قبل الغوص. إيه، الخانشية قبل. والردة عقب الغوص. الخانشية دخول الصيف، قبل لا يدخل الصيف. إي، إي، قبل لا يدخل الصيف الخانشية. إيه. الريدة هنا قفلوا من رد العودة. إيه. وشوف إنه خذ خواهر. قالوا ما إيه. تبون نروح الرديدة. قالوا لا يلا، أعطوهم حق التتين، روحوا الرديدة 8 أيام، 10 أيام بس وقفلوا. هاي الرديدة. ويروحون لهيارات لهيارات. البعيدة بعد؟ من دون، أنا من دون، ها؟ من دون. شنو هياراتهم؟ إيش مني من جريب شتاية، ومني ذاك كشون، وخور بالنصور، ما يبعدون وايد. ما يبعدون. عندنا أيام محيمة. ويحصلون فيها، يحصلون ساعات. إيه، أقول لك ما فيش شغل إلا الغوص. شو إيه. يسوون؟ احنا ما يبون خارج، يبون طعمه. إيه، ما فيش. يروحون السمك، ما يزي السمك، ما يزي حق الحدوق لي. زين الرديدة نفس نظام الخانشية ولا الردة ولا نفس الغوص بس يسمونها رديدة. يعني شو يعطيهم هاي على كم من يوم؟ شيء بسيط. يبقى شنو الخماري؟ الخماري كان اقول لك يعيبون فيه دركة الجيب يخطون بقى. شنو حابل هو؟ حابلي. إيه. حابل بس اسمه خماري. هذا اسمه بس خماري. حمراني. إيه. هذا خماري. إيه. إيه. زين. إيه. له يامعه؟ لا قفية. قفية له؟ لا قفية صغيرة. إيه. إيه، واليامعة حق العود؟ اليامعة حق العود. حق العود، ها؟ إيه، حق الميارة هذه. إيه. 4 متوح فيها، 5 متوح. إيه. كم قفية في المحمل؟ كانوا يقول لك حروتهم 10 8 ازيد بعد. بعد؟ بعد مقلل انا. اي. ايه. اي كل عمرواني بقفيتين. ايه. واحدة فوق؟ واحدة فوق واحدة تحت. مرت سنين. الغوص يدق كلش، ما في لولو، واللولو طايح سعره، يعني السوق يعني ضعيف كلش. نعم. سنة من السنين حتى سلف ما عطوهم فلوس، عطوهم. اي تسد. علمنا عن هذه المواضيع يبا. والله هذه يقولون انا من جباني القماش. ايه. جسد هذه. زين. اي جسد القماش شوي، صار شوي يعني كثيرة على القواويس وعلى الطواويس، صارت كثيرة يعني عليهم. ايه. ايه نعم. ايه يعني ما يجيب شيء القماش، موجب هاي الجباني. الله. هاي زبدتي. يعني البحارة رضوا يركبون بس على الزاد، يعطونهم زاد حق بيوتهم؟ اي على قدر الحال. إيه. الكثيرة هذه. إيه. زاد. إيه. بس بعد قبل انه هذا يعني القماش زين مرتفع، النازل ما يعطي البحور على قده. هذا هني ترى والي انه واخذه نفسيتهم تتعب، يحاتون الدين اللي عليهم وما في. انه هذا كله تعبان. كله تعبان؟ انه هذا كله. اي. شلون؟ هذا احمد بن عيسى النعيمي. ايه. يقول اقراب الغاصه، يقولون انه هذا جالس على الكفايه وعلى الزوليه. إيه. ما هاي قطعه من جهنم يقول. بل. يقول لي. إيه. يقول لي تلهلب هلون عليه تلهلب. مسكين. يعني قالوا له ابو عيسى شنو قال يتلهلب عليه؟ قال ما تدرون تبون اعلمكم. قال واحد محرب ما يصير، وواحد مريض. إيه. وواحد يبي شيء، وواحد يبي العبره. إيه. وانه خده حاطن في قلبه، حاطن في قلبه الوخيد اللي خده من عند التاجر. إيه. وين بيعطيه؟ وين هذه ما معبر، هذه ما يقدر، هذه كذي، ويتلهلب على الزوليه. إيه. انت تقول على الزوليه وانا اقول هذه قطعه من جهنم. الله والله خوش تعبير. عرفت ها؟ خوش كلام. ايه. إيه. قطعه من جهنم. سمعته من عبد الله ابوه، من عبد الله ولدي. سمعته هذه من عبد الله ولدي. ايه. لا هو الصحيح هذا الكلام يعني. اي اي تلهلب هو ماخذ مال الناس. إيه. ماخذ مال التاجر. اي صح. اي وين يدي؟ إيه. هذاك معبط، وهذه ما في شده، وهذه يبي تحره، وهذه القيص يبي العبره. إيه. ضاعت القوله. والنار تحرق ريل واطيها، هم ما يحسون بها. يحس بانه خذه. انه خذه يحس إيه، بها. يحس بانه خذه. لانه هو يحاتيها. اي. اي نعم. صحيح. نعم. هذا الكلام الصحيح. يصير يعني يختلف البحارة مع انه خذه يتهاوشون، يصير خلاف بينهم. اي يصير اذا انا واحد كله يهرب ولا يقص عدل، ما يقص راي ابوه، تقول ايش فيك يا فلان انت هلون؟ ناخذ يقول له. إيه. امس لسانك ايش كبره، تبي بيزات وتبي غيره وتبي ذي. إيه. وحنا انت كله تعبط ولا ما تغوص الا اذني إيه. الا بطني الا راسي. إيه. يود مثل رابعه. إيه. تلاقون هلون. إيه. إيه. والمريض يعني يعبرونه. لا المريض مريض، لكن اللي بعضهم لكن اللي عيال عارف انه خذه. عارف انه خذه. إيه. يصير يتهاوشون ساعات؟ لا بعد ما يتهاوشون يتطاققون بس يتناحون. يتناحون. ما صار يعني جرايم في الغوص؟ شنو جرايم يعني؟ يعني واحد ذبح واحد ولا بوقه ولا شيء ولا ما سمعت؟ والله احنا بخشبنا ما سمعت. ما سمعت. ما سمعت. ما يتهاوشون على المزار؟ على المزر؟ المزر الماي. بلى. إيه. إيه، وقت المزر إيه. يتهاوشون ساعات. إيه. تلاقون يعني محملك محملي. إيه. إيه، هذه يبي قبل هذه يبي قبل. إيه. ما تشوف انا قلت لك عن هذه ابوي العود. إيه. حق الدواسر وحق لهم يعني يفصل شرعهم يفصل دي. نعم. واذا ياهو سبوقني مشهور. إيه. قالوا حياك حياك يا ابو هلال حياك حياك رتب الشيبي فيه. قال له انت وزمته، قال له لا انت لك الحي، لان في عمرهم يفصل الشرع ويسوي شيء. إيه. وناس بعضهم يتلاقون إيه. ويتهاوشون. لياهم واحد غريب قالوا لا، ذي. إيه. ما عليكم منه. يتهاوشون. إيه. تلاقون، يتضاربون بعد. تضاربون بعد في قصص، إيه، في مضارب. تضاربون. إيه. بعد حتى بعد في الغوص ساعات صار تراكب الخرب بعد يتهاوشون يتلاقون. ساعات يقصون الخراب، مال ذي المحمل يحول يقص الخراب ويغوص ويقصه. ويصير بينهم مشاكل. يصير مشاكل. ايه. ما هو الغير عاد يقطع يروح يدور عقب هنا يدور الخراب. يصير الطواش ليش شرع على انه خذه وشاف القماش عنده وشرى من عنده قماش، يصير ما يعطيه فلوس، يعطيه زاد بدالها. يعطيه شنو؟ زاد ميرة، اكل، عيش، دهن. كان مقصر ويبي هاللون. ايه. موافق ناخذه. ايه. ياخذ، وكان مو مقصر. ايه. لا يبغى نعطيه بيزات، يبغى بيزات. ايه. يعني على موافقتهم. ايه. العابره، مو العابره عبارات يبون كل شيء، يبون دهن، عيش، تمر، شكر، كله يبون. يبون من العبارات هذه. يعني يطلعون من الديرة، يطلعون من الديرة يروحون حق الغواويس، يقعدون كم من يوم يبيعون ويرجعون. ويرجعون يبيعون هاي ماي، يبون ماي غزل. الرواية هذه، الرواية شلون يعني؟ رواية تانكي عود فيه. ايه. ايه تانكي عود تبيع الماء للي بهالكثر، للي بهالكثر، ايه، للي ب100، للي ب50، على تعرف احد من اللي كانوا يروون قبل؟ ايه، وعد فاضل ورشيد، بعد من محرك ناس اللي اثنين ثلاثة. ايه. ايه راويات بعد وايد. ايه. اول اقول لك الدنيا حيه الاول. تقول لي يودون قراقير في المحامل. اي لازم حق السمك على يكون العيش خالي. لازم كل محمل فيه قراقير. اي قراقير وفي سيم. ثلاث يعملون ثلاث وسيم بين قصة واحدة. ايه. يسوون عماله فيه. يعني يصلحونها. ايه يعملون. كم ثلاثة بس يودون؟ بس ثلاثة قراقير. ايه. ينقص اثنين، نقص واحد، يسوون واحد بالدولة، عندهم السيم بعد. عندهم ايه بروحهم ايه. بس ما يرضى ناخذ الا ثلاثة. ايه لان حجمهم عود يعني ياخذ له مكان. ايه. ايه. لا يقول لك احنا جايين سماكه، احنا جايين نبلولو. المحمل في باوره وفي بوره في البندر يقطها، وفي انير، وفي سن. اي سن حق الهير. اي السن حق الهير. حق الهير. زين. والبيوره حق الفشت. البيوره حق الفشت. اي بيوض. اي البندر. زين. والانير. انير بعد ناس اللي ما عنده بيوره يحمل انير. الانير بس ليه شقاوي 4 5. ايه. بيوره بس شقوتين. شنو اللي تشير؟ دائما تشير الشيره. ايه. يشير هذه. السن يشير. السن يشير في حديدي. ايه. في حديدي يروح رخيص يبطله. والبيوره نفس الشيء؟ البيوره بعد تشير. لا البيوره في في الارض اللينه ما تشيل. إيه. بس يسمتون السيوب وتقوم. ايه السن. الا كان شعيره، ايه. ايه. السن يشيل. يشير ها. انزين اذا انشق الشراع العود. ايه. شو يسوون فيه؟ عندهم غزل spare يسوونه. يصلحونه بروحهم؟ يصلحونه بروحهم. البحارة؟ اي البحارة. ايه. ايش فائدة الدستور؟ الدستور يمولون فيه اليوش ينسعونه. ينسعونه. اي. بس حق اليوش. حق اليوش. إيه. واذا ما في يوش يردونه ورا؟ اذا ما في يوش على كيفك شوي تيبي تودي كذي. اذا صار خطر في الشراع لازم تنزع الشراع. والبلوله؟ بلوله يحطون عليه الخراب وراده يمشي عليه. إيه. شنو هالبلوله؟ بلوله بس خرزة. إيه. بلوله. إيه. مركبة يعني هاللون. إيه. لشغلتين هاللون وراده يعني راده وتصيح بعد ساعات. والكلاب؟ الكلاب تشريبة الغوص. إيه. تشريبة الخروب. كم واحدة؟ ثنتين في المحمل ولا؟ واحد يسار وواحد يمين. اثنين. ها؟ الكلاب. إيه. يبقى يقولون يا ناخذها دار كوسان. دور العمارين عالي. عالي. استعمل اليوش بالكلب. غربي ودورة شمالي. إيه. ايش معناته؟ بس هذه يقول يعني بيخوفون انه حدا يبون يروح البندر ولا يروح البر. إيه. يا. إيه بس يعني مو والي بعد هذه. إيه. مو والي ما تجوز بعد حق ناخذها. ما تجوز له. مو. إيه. إيه. يقولون يبا يامع وفارمان. يامع وفارمان يوم انت فوق تحت يخطفون. إيه. وفارمان يروحون. هاي يامع. يعني ذيك كل واحد غير. كل إيه واحد يامع وفارمان. مختلفين. فارمان يروح فوق في الخطفة. إيه. واليوم انت تحت. انزين. يخطفون يروح. ولا يطرحوا؟ يطرحوا بس يسرحون الشراع. إيه. ويشفتونه في الشامره بس كل شيء كل مكان بس المكان. يعني اليامع والفرمان ما يتلاقون. لا ما يتلاقون. ايه. زين يبقى الخن كم فتحه له؟ الخين وايد في المحمل فتحات، 5 فتحات، الوانس وخنسدر وخنتفر والبندار، المحمل له فتحات 6 7 له. زين كل واحدة ليش؟ الشغلات يعني واحد بندار وواحد شامره حق الشرع وهذاك حق الخرب النار والوانس حق الزاد، فتحات له. إيه. فتحات له وايد. وكل فتحة لها اسم؟ كل فتحة لها اسم. الوانس. الوانس. إيه. إيه والخنتفر. إيه. وخنسدر. إيه. والشامرة. الشامرة. إيه والبندار. البندار هاي. وشامرة الشارع. إيه. إيه الله يسلمك. وخنسدر حق الخروب. فتحات لا 6 7. متى تستعملون الصيابين؟ في الطرحة وما يغوصون، أو في العباط أو في الطرحة. يعني عن الشمس ولا عن الراش؟ عن الشمس. ها؟ أو عن الراش؟ لا الراش ما يتوجهك شيء. زين. الراش تخليه. عن الشمس يعني؟ عن الشمس. إذا طرحوا. إيه. يعني طرحوا في الهير يعني؟ إيه في الهير يغوصون. إيه. يحطون صياوين. يحطون صياوين؟ صياوين الظلة. إيه. ظلال وصيوان. إيه. والفنارة؟ فنارة يعالجونه فوق المبيت في الليل. كم فنر؟ المراكب. كم فنر؟ على المركب 2 يعني. يحطون واحد في صدر وواحد في تفر. إيه. إلا إذا عندهم مكان ما يبون أحد يعرفه يطفون الفنارة. إيه لكن يحطون نواطير. إيه. إذا شوف مركب إذا شوف شيء يبر يطلع. الغيث ساعات يلبس هذه اللباس الاسود. يعني الدول. شو اسمه؟ دول دراعه وسروال. يقولون شمشول ما شمشول. شمشول غير بعد. هاي يحط سروال عن الدول ودراعه. إيه. ويحاول يغوص. هذا الشمشول؟ غير الشمشول، الشمشول تحته بعد. إيه. سروال وشمشول ودراعه. إيه. من مقابلتنا الراس ومقابلتنا الوجه. عن الدول. عن الدول، الدول يعني يبرى يحارب. يحارب في الجسم؟ إيه هاي يفصل. يعني صادقكم يحر ضوء مو عجبنا الضوء. انزين شلون تعالجونه؟ شلون؟ إذا احترق واحد جاء صاد الدول. يحطون عليه دبس. يحطون عليه دبس، يحطون عليه ماي ناريله، قالوا يبخونه بشوي بس، إذا تم شوي يعني فتر عليه بس حاول يغوص. بس ما يتم اثر ماله في الجسم. بلا يتم شوي. يتم. بعضه يجلع، بعضه يجلع، يشيل نتفه. يشيل الحمى. يشيل الحمى. بل يشيل. زين، واذا الغاصه شافوا يريور ولا؟ اي شافوا يريور يقول انا خذت حط سمكه. يسووني مني ولا مني ولا يفك الخشب. زين، واذا هم في القوع واليريور فوقهم؟ في القوع واليريور بس بعدين قطعه وينبر والله توفيق. هو مخير مسير هو. ايه. تصير حوادث هاللون؟ يصير جليل عاد ما يصير وايد. هذه اللي تصير هاللون ناس يفرجون رداد اللي كتلوا كيسه من الفلقه. ليش السمك عليه الشعري؟ ضرب اليريور في السمك. القيس من هناك حدا يشبخه شوي. ولا جليل ياكل القيس اليريور. تودون وياكم قالص؟ قالص؟ ايه. اي ناس يودون قلوص، ناس ما يودون. ايش له؟ حق هاللون يسير على واحد انه خذ بيره حق احد مع ايه. ترى ولا المحامل اللي شوي عوده يودون وياهم قلص. محامل كبار كلها قلص. إيه. اذا خلص الزاد يشترون من هذولين الليون ولا يردون الديره؟ لا، من الليون. الليون، من الليون، الخماميس يروحون الديره، والغواويس لا يبون لهم. زين، السيب اذا قال انا ابي اصير غيص بغوص يخلونه؟ بيستوي غيص؟ ايه. ايه يخلينه خذيه، يقول له غوص، نعطيك غواصه، حاسب لك غواصه. عاد هذه عاد قبل لا تركبون، لكن اذا ركبته ودشيت لا، بعد ناس يغوصون في الغوص هناك. ايه. يشوف الصعبه كليفه عليه. ايه. يقول انا بغوص حق ناخذ، قال له غوص. ايه. اذا عندهم سيوف زود. ايه. يقول انت فلان روح سوق مكانه. يصير يعني يصير. هاي الحسويه والبدو. ايه. يقول لك ناخذ من اكثر الغيص والسيف، قال لا الغيص اكثر، قال بس على انا بغوص، انا بغوص البدو. زين. ايه. ويتعلمون. يتعلمون. ايه. الحبل مال اللي يرى السيب. ما ياثر في المحمل، ما يعني مع طول مثل لا، يحطوا لنا مسوب ما ياثر. شنو؟ مسوب. شنو مسوب؟ مسوب احطبها متيني من دون من سادة الاعتبار. ايه. هذه يوشب عليه الحبل. ايه. ما يقص يعني التريج المحمل. ايه. ولا هو في الجليب ياثر. يستوي حاز. يستوي حاز. يستوي حاز. الحبل يسوي حاز. إيه. 14 يسوي إيه. حاز. وهذا المساب يعني متينة. خاطرة متينة. خاطرة متينة. خاطرة متينة. مدورة. سيدة. سيدة. على المحمل. إيه، لكنها ما لها حد. زين، الميانة والمطامس. هاي الميانة اللي في الديرة هني. شلون؟ في الديرة بس المطامس مني، الدارب مني، اليارفة مني. يعني يروحون شوي يروحون شباب صغار يروحون. يعني كم ساعة ويردون في نفس اليوم؟ بس في نفس اليوم يروحون الصبي والظهر. الميانة يخوضون. الميانة خوضة. ايه. والمطامس لا يغوصون. إيه، بحر بوعين. يعني في هني يلقون محار. خير وايد يحصلون هني البحرين. إيه. خير وايد يحصلون راس بعد. للحين؟ اي، والحين عند ريت وين يروحون؟ الطراريد يروحون لهيرات بوثواب وبعمامه. إيه. يبيعونهم على 50,000 60,000. ما شاء الله. اي يبيعوني وايد. يحصلون الحين. وشنو العذاب؟ العذاب هاي العذاب مني من جريب. يروحون العذاب يغوصون يطنشون. كم نفر؟ 4 5. ايه. الحين من صغير. كم يوم؟ 6 أيام 8 أيام ويجي بس البيت، بيته. يرد بعد يتزود ويرد يظهر. العذاب هاي حواله خير. الدور اللي سمعت عنهم الأوليين واللي لحقت عليهم. دور ربعكم والمصبنه الاوليين والبحاره زين، اي نعم. هي اساميهم. شلون يعني؟ اسامي الدور. اسامي الدور احنا يعني انا دارنا يسمونها نحاس، عند ابوي دار في عندكم. مصبنه. إيه. تغني. شو يغنون فيها؟ فجري؟ فجري وحق العرضات، هاي يسمونها نحاس. نحاس. حذاني ام الجن. ام الجن. جماعتنا العامر. من مالته؟ مالت العامر. زين. العامر. العامر هذا. نعم. جماعتنا بعد من هي. ايه. زين بعد هذه بعد دار ابو علوس يقول لك. ايه. ما لها اسم بس دار ابو علوس. على رأيي. دار المياهي بعد دار المياهي. ايه. دار بعد دار يعني دار العبيد يسمونها. ايه. دار المسلم. عبيد المسلم ولا لا؟ عبيد دار العبيد يسمونها غير. إيه. ودار بعد المسلم غير. غير. ايه. إيه. يعني اللي ما عنده اسم الدار إيه. يعلقونها باسم راعيه اللي راعيه. إيه. إيه. راعيه. وبعد ايه يعني وغيرها في محرق. محرق هذول الغاغي وغير الغاغي. إيه. ايه. ودار الفلت. ودار الفلت ودار لا من اسامي هذه. دار ابو علوس، دار الغاغي، دار العبيد، كل اسامي لهم. وانت اللي يعني انا لحقت عليك في ويا دار جنان. اي انا ويا دار جنان. اي. اي دار تكنسلت. تكنسلت دارنا ودار جنان تمت عقب. اي. اي انا اشيل شيء. اي في دار جنان. تشيل وياهم شيلات العرضه. لا العرضه. والفجري. الفجري بعد مكاني هذا مكاني. تغني. تنازيل. اي اي. تنازيل. وينها الحدوي. لولا الصبر في النوايب والسمات.